السلام عليكم ورحمة الله. إخوان تبارك الله عليكم. اليوم إن شاء الله بحال اللي قلنا غادي نشوفوا اليوم غنشوفوا لا بوكل فور. غادي نعملوا واحد ليكزومبل على واحد جو لوميير. ما غنستعملوا كود عادي سامبل عادي، ما غنستعملوش فيه لا بوكل فور. ونفس البروجي ديال جو لوميير غادي نستعملوه بلا بوكل فور باش نشوفوا الفرق ما بين كتابة كود عادي مع ليتيليزاسيون ديال لا بوكل فور. غنشوفوا الابليكاسيون الثانيه غادي نعملوا الابليكاسيون ديال لا بوكل فور مع السيرفو موتور اللي ما كناش كملنا عليه في الفيديو السابق. ندوزو للترافو براتيك. اذا البروجي هو هذا. غادي نعمل ان جو دو لوميير بخمسه لي فويون اللي هما لي ليد. اذا خمسه لي ليد، خمسه لي ريزيستونس ديال 300 الاون تقريبا، وكارت اردوينو اونو. نبرونشيهم هيدا، نبرونشيهم. نبدا نبرونشي بين نيميرو 2 3 و 4 و 5 و 6. عندنا خمسة دي لي ليد و خمسة لي بين 2 3 4 5. برونشيوها مع بيسي ونفتحو البروغرام اردوينو ونبداو بعدا نديكلاريو لي سورتي اللي استعملنا. لي سورتي بين خصنا نديكلاريوهم لي سورتي ماشي اونطري. اذا غنديكلاريوهم اوتبوت. الطريقه ديالهم هي هادي، كنكتبو بين مود، بين يعني ميثود، بين مود 2 مثلا، اوتبوت كنكتبوها باللونجلي اللي هي سورتي. الا كانت لونطري كنعملوها انبوت. كذلك نعملو لي بين 3 و 4 و 5 و 6 هما. نعمل كوبي كولي باش ما يجيش الفيديو طويل. كما هيدا هنا ديكلاريت لي بين كوميتون دي سورتي. دابا نمشي نفويد لوب لا لوب ونكتب الامر باش تشعل لا ليد نيميرو 2 مثلا، هي ديجيتال رايت 2 اللي هو بين 2 ديجيتال رايت 2. ونعملو هاي هي هو نيفو هو اولا نيفو با. هاي غتشعل واللو غادي تطفى. ونعاود هاد لانستركسيون 5 المرات. نعمل واحد لو ديلي لو طون دو روتار، يعني غادي نفذ هذا الامر هذا وغادي يبقى 100 ملي سكوند. غنعمل ديلي 100 لان الاردوينو كينفذ هاد الاوامر هادو واحد مور واحد. يعمل ديجيتال رايز 2 هاي هو الاولاني، من بعد مور الديلي يبقى 100 ملي سكوند، ويدوز ديجيتال رايز 3 هاي يعني غيشعل البين نيميرو 3، يعني لا ليد نيميرو 3 يشعلها. اي انسي دو سويت. غنعمل كوبي كولي خمسة ليلات. دابا هنايا غادي نشعلهم، ولكن خصني نعاود نفس هذيك، وغادي نعمل باش يطفاو يعمل لهم لو. غنعمل كوبي كولي هادو كاملين بيهم، وديك هاي غادي نردها لو. نبدا من جوج هنايا، جوج هاي غادي نردها لو. لو هو نيفو زيرو، يعني زيرو فولت نيفو با. نرجعهم كاملين نيفو با. صافي كلشي هو هذاك. نعمل تيليفيرسي لا كارت اردوينو، نتيليفيرسيو، نتسناو انيسياليزا لا كارت، وغنشوفو لو جو دو لوميير كيفاش جا. الا لاحظتوا ديك لو كود راه جا طويل بزاف، ديك الاوامر ديك السلسله الاوامر بزاف. هنا فاش كتصلح لا بوكل فور كتختصر بزاف. دابا نجربوها بلا بوكل فور. اول حاجه نديكلاري واحد لا فاريابل تيب انت وغنسميوها مثلا نسميوها فال واحد لا فالور اللي غادي تبقى تاخذ لا فالور ديال لي نيميرو ديال لي بين اللي هما 2 3 4 و 5 و 6. تيب فاريابل دو تيب اونتيي. وغنديكلاري واحد لا فاريابل ديلي. ديك الديلي ديال 100 ملي سكوند غادي نعملو نفيكسيوها هنايا. باش علاش عملنا هيدا؟ باش حتى الا بغينا نغيروه في البروغرام كامل يسيفي باش نغيروه غير هنايا. الا ما ديكلاريناش هنايا هنايا مع لي فاريابل، خصك تفاري ديك لو طون ديال دي تفاريه في البروغرام كامل، وتقدر تنسى شي واحد. حق الا فاريتيه هنايا غيتفاريا في البروغرام كامل. اذا هادي لا فاريابل تيب اونتي هادي غتكون اون ملي سكوند. لونيتي ديالها هو ملي سكوند. كنمشيو للفويد سيتاب وكنديكلاريو لي بين مود كوميتون دي بين سورتي. بهاد الطريقه هادي كنعملو فور وكنفتحو قوسين كنعملو بوغ دي فالور
هاد لا فالور هادي الون دو هادو ستان ارغيمون، هذا كيتسمى لارغيمون. خصنا نحددوها لا فالور شنو غادي لي فالور اللي غتشبر لا فالور دو. وايضا خصها تكون هاد فال هادي خصها تكون صغيره من 7 باش حدا 6. يعني غادي نعملو بوان فيرغول ونعملو فال ستريكتومون انفيريور ا 7، يعني صغيره من 7. نعملو فال كتبدا من 2، والدوزيام ارغيمون فال صغيره من 7. والتروازيام ارغيمون هاد فال هادي غادا تتغير كل مره، غادا تاخد نيميرو، يعني 2 3 و 4 كل مره غتبقى تعمل بحال نقولوها تبقى تنقص بواحد لينيتي. هذه كنرمزو لها بهاد فال بلس بلس، يعني في كل خطره يبقى ياخد واحد لا فالور ديال ان يونيتي. غادي يبدا من لا فالور 2، غادي نديكلاريوها بين مود فال اوتبوت بين مود اونتر بارونتيز. غادي يبدا من 2 بين مود اوتبوت، عاود يمشي يعمل فال بلس بلس، يعني 2 بلس 1، عاود بين مود 3 اوتبوت اي انسي دو سويت. كيعمل ليكزيكسيون ديال توت لي فالور ديال فال. صافي كنكتبوها بجوج سطور فقط. صافي ندوزو لا فونكسيون void loop لا بوكل. نعملو كوبي كولي نديك لا فونكسيون ديال فور لا بوكل فور، هادي كتبقى لا ميم. كنعملو عاود كذلك نفس القضيه. يعني كل فالور ديال لا فالور، كل فالور جديده غينفذنا واحد الامر اللي هو ديجيتال والرايت ديال البين ديال نيميرو ديال فال، والديلي د 100 سكوند. وغنعاودوها غتبقى تتعاود في لي سورتي كاملين. مختصره بزاف هاد لا ميثود ديال لا بوكل فور. دونك غادي نشعلها، هاد 100 ملي سكوند غتطفى. احنا تيفيرسيناها ها الريزولتا. دابا هادشي هذا غادي نطبقوه مع الموتور السيرفو موتور فين وقفنا مره اخرى. هادشي كامل باش نحتاجو لا بوكل فور. ندوزو نليدو نرجعو ليكزومبل بريسيدون ديالنا اللي هو سيرفو موتور. وهذا السكتش هو هذا هنا خليناه في الفيديو السابق. السيرفو موتور هو هذا. السيرفو موتور كيعمل غير تراجيكتوار ديال 180 دوغري، ما كيدورش كامل، ماشي بحال الستيبر موتور كيدور من 0 ل 180 دوغري، يعني كيعمل هاد التراجي هذا وكيرجع. هذا هو الدوغري د ليبرتي اللي عنده، ما يقدرش يزيد هيدا. هاد الموفمون هذا كينفذو باغ دي ستيب، بخطوات، خطوه بخطوه، يعني خطوه الاولى الثانيه الثالثه هو ماشي. اذا غادي نقسموا هاد التراجي هذا اللي هو 180 دوغري غنقسموه على 180 يونيتي. كل مره غنبقاو نزيدو واحد لينيتي، واحد. هذا هو اللي غنعمل. اذا غادي نكري واحد لا فاريابل تيب انت، واللي غادي تاخذ لي فالور ما بين 0 و 180 دوغري. اذا انت نسميوها بوزيسيون مثلا، بوزيسيون اللي غتاخذ لي فالور ما بين 0، اللي غتاخذ لا فالور ما بين 0 حتى 180. تقدر تخلي لا فالور هاد لا فاريابل هادي نورمالمون تيب انت تقدر تاخذ لي فالور نيجاتيف، تقدر تاخذ لي فالور اي فالور، ولكن حنايا غادي نبورنيوها في لا لوب. نمشيو دابا نفويد لوب ونكتبو لي زانستركسيون ديالنا. غادي نستعملو ديك لو بوكل فور اللي شفنا في ليكزومبل قبل. لا بوكل فور انا غادي نجيب واحد كلافي فيرتوال حيت ما عنديش هنايا كلافي ما كيخدمش معايا مزيان.
اذا بوكل فور نفتحوا لا بارونتيز و ونديكلاريو لي زارغيمون ديال بوزيسيون شنو غتاخد. اذا بوزيسيون في الاول غتبدا من زيرو، اللي غتبدا بوزيسيون زيرو. نزيدو واحد لارغيمون اخر بوزيسيون، مثلا بوزيسيون الا بغينا نخدموه مثلا حتى ل 180 دوغري، غنعملو بوزيسيون انفيريور هادي اولا ايكال 180، يعني غيدور 180 دوغري. نزيدو واحد لارغيمون اخر اللي هو بوزيسيون بلس، يعني كل خطوه غادي يزيد واحد لونيتي. بوزيسيون بلس نشدو القوسين نفتحو واحد لاكولات اوفرونت و لاكولات فيرمون، وغنكتبو لي زانستركسيون ديالنا هنايا ما بين هاد لي زاكولات. اذا كتبنا لا كونديسيون، دابا نكتبو لانستركسيون، يعني الاوامر اللي غادي ينفذنا. شنو غادي نعملو؟ غنعملو مون سيرفو بوان رايت، يعني اكري غادي يقرا لنا هذيك لا بوزيسيون، غادي يمشي لديك لا بوزيسيون هذيك. اذا نعملو وغنعملو اذا لو نون دو لا فاريابل هي مون سيرفو بوان ميثود مون سيرفو بوان رايت لا بوزيسيون، يعني غادي يقرا ديك لا بوزيسيون وينفذنا ديك الامر هذاك، وكل نوفيل بوزيسيون غادي ينفذنا ديك الامر هذاك. طبعا مادامت لا بوكل فور كدور. ونعملو واحد الديلي ديال 15 ملي سكوند باش ما يجيش شي موتور ثقيل شي شويه. نفيريفيو ديك الشيء هذاك. دابا هنايا غادي يمشي لنا 180 دوغري. دابا خصنا نعملو له باش يرجع لوبيراسيون انفيرس. فهمت اللي غنعملو بوزيسيون بلس غنعملو بوزيسيون موان. فهمت اللي هو بوزيسيون كتكون بزيرو، هنايا لا بوزيسيون غتكون في 180 دوغري. و بوزيسيون اخرى لارغيمون الثاني غنعملو بوزيسيون سوبيريور، غيبقى دائما سوبيريور ا زيرو، ما يمشيش ندير دي فالور نيجاتيف. وطبعا بواحد لو ديال 15 ملي سكوند غادي نعطيو هاد الامر هذا ينفذ لنا، يقرا لنا لا بوزيسيون، يمشي لنا لا بوزيسيون اللي هي صافي. داكشي هو هذاك. مع واحد نتيليفيرسيو لو كود. هاد الموتور بدا كيدور. الموتور بدا كيتحرك. هادشي ما كاين اخويا بالنسبه للسيرفو موتور. واحد 880. ما تنساوش تعملوا لايك وشي كومونتير تحفيزي. والسلام عليكم ورحمه الله في فيديو قادم ان شاء الله.